السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو هذا غنشوفوا واحد الكاميرا اخرى، يعني كيفاش ندخلوا للحساب فورماسيون. ها هي الكاميرا كما كتبان لكم، هي هذه فاسي لا كاميرا افيك اونتين. هذه الكاميرا يعني كتحط شتيها لا لونتين ديالها. سويتس اش كيقول لك هنايا ويفي، هنا كاميرا، هنا غير كاميرا، هنا غير غشاش، هنا غير غشاش. هاي نوفيل غشاش، هنا اوكي. جي سي جي اس اف، اجوتي نوفيل كاميرا، باش دير نوفيل كاميرا هاش يخرج لك هنايا هي 4 جي. شتيها اجوتي ان نوفيل كاميرا، نون دو لا كاميرا كي شفنا دي اي دي، يعني هذاك المود باس ديال سميتو ديال الكونيكسيون. كلي دو لا سيكوريتي، كلي دو لا سيكوريتي، الكود اللي عطاك ديال سيكوريتي ندخلو هنا غوشيرش انريجستري صافي. فري هي ليبر حر. اجوتي اون نوفيل كاميرا، هي دير واحد الكاميرا جديد، واحدة اخرى جديدة، نون دو لا كاميرا كيف شفنا قبيله. غدير السمية ديالها دي اي دي، هذاك السيريال اللي عطيني ديال الكونيكسيون غديرو هنا. هنا كلي دو لا سيكوريتي، داك الكلي اللي عطيني غدير كلي دو لا سيكوريتي باش السورتا. من بعد من غدير فورماسيون شي يخرج لك، يخرج لك هادشي هذا. هنا ريكلاج كاميرا، كاميرا اكستيريور. هنا صالون، غتورك على هذا اللي هو هذا ريكلاج، ريكلاج كاميرا. ها هي كاميرا، فيها voici le caméra. Ensuite, tu vas rentrer dans ajouter une nouvelle caméra, nouvelle recherche, ok. Après, free 4G, ajouter une nouvelle caméra. اسم ديال الكاميرا، لو نو دو لا كاميرا دي اي دي، لو مو لي نيميرو دو سميتها دو كونيكسيون. كلي دو لا سيكوريتي، لا كلي اللي بغيتي ديرها تسيكوريزيها. من بعد ريغلاج كاميرا هو هذا الصالون. هاي تديرها في الصالون، هاي ريغلاج كاميرا هي كتبين. شوف ريغلاج كاميرا تورك عليها. من بعد غنشوفو السبيد ديال هاد الكاميرا. من بعد غنشوفو لا سويتس السيدي. واش ندير هاد لي بار هنا paramètres avancés, mot de passe administrateur, تقدر تخيلو alerte mail، فيزو horaire اش يخرج لك جي ام تي horaire ليتي. هنايا كلي دو سيكوريتي كاميرا،
هذا ضروري مود باس ادمينستراتور فيديو سيتي كاميرا ضروري منهم هضرنا عليهم قبيله. هنا بارامتر دو فيديو كاليتي ديماج الصورة اش دي ميور مثلا نديرها انفيرنمون انتيريور 50 هرتز. امélioration فيزيون نيفو 3 اورينتاسيون ديال ليماج نورمال ديرها عادية. هادي كاليتي ديال الصورة كاليتي ديال الصورة كاليتي ديماج اش دي ميور. هنايا بارامتر ويفي الكاميرا ويفي هادي اس اي اي دي كلوك اي هداك سميت كونيكتي لان راه مكونيكتيا. هذا ريزو ويفي هادي اكتياليزي لو ريزو ويفي المهم اكتياليزيها. لي بارامتر قالك دو ويفي سون ابليكي ابري ملي غتورك هذاك الحركه غتورك على اونغيستري enregistré paramètres avancés. نعاود عاوتاني paramètres avancés mot de passe administrateur هذا mot de passe alerte mail فيز horaire GMT horaire DT فيديو sécurité caméra. هنايا mot de passe administrateur. هنا paramètres de vidéo qualité de l'image HD environnement intérieur amélioration vision niveau 3 orientation dans l'image image normale. هنا paramètre de Wi-Fi SS set block. هنا كيقولك connecté لأن راه connecté des paramètres Wi-Fi seront appliqués après réseau Wi-Fi actualisé le Wi-Fi enregistré هي كتعدل المعلومات. من بعد ديرها كاميرا Wi-Fi هادي. بعد سيدي تجي لهنا configuration alerte email mail utiliser transfert email السيرفر داك السيرفر اللي دخلتي ليه المعلومات تدخلهم ليه. يعني هنا تقدر تخدمها بسميت هذا راه ديال التليفون ولكن هنا السيرفر اللي دخلتي ليه الجيميل حتى هو تدخلو ليه في التليفون. سيرفر smtp.gmail.com الجيميل هذا هاهي configuration alerte email بور SMTP البور اللي فيه الكاميرا 165 ايميل اكس بي دي طف رق. هنايا مود باس هادي المود باس ديال الجيميل ايميل ديستان الجيميل ضروري منه هنايا ياك. هاد المرحلة نافيغاسيون درت ايميل داخل الجيميل ديالك. هنا البور ديال الكاميرا هنا ايميل جيميل نيت كان غديرها ديالك هنايا. هذا ما عندك ما دير فيه. هذا مود باس غديروه هنا هنا البور ديال الكاميرا. هنايا نديرو اليرت ايميل هذا كانت ضروري من الجيميل. من بعد كيبان لك هنا كاليتي دو لا فيديو كاليتي ديال الفيديو داز VGA مايور فلويديتي فيديو غدير هادي تكليك على هادي تزيد الفيديو اللي مزيان هذا فيهم. ها كاليتي ديال الفيديو متفقين. هنا عطينك VG مايور فيديتي فيديو هنا VGA مايور كاليتي ايماج هنا HD مايور كاليتي فيديو هنا HD مايور كاليتي ايماج. هو عزل هادي كاليتي دو لا فيديو ياك صافي. من بعد هنا بارامتر افونسي amélioration vision note niveau 3 orientation de l'image image normale paramètres Wi-Fi 16 code connecté. paramètres sont appliqués هنايا réseau Wi-Fi utiliser réseau Wi-Fi détection de mouvement. هنا راه كاين لي détection de mouvement la détection de mouvement. Activer une notification mode détection par sensible détection autoriser l'écrasement de la carte CD. يعني هذه فيها كارت ميموار الويفي يعني ما
مختلفة. وفيها لي ديتيكسيون دو موفمون كيتبرونشيو في ديك سميتو. هنا كيقول لك فورماطاج دو كارت سي دي، فورماطاج دو كارت ميموار، اوتيغيزي ليكرازمون دو لا كارت سي دي كارت ميموار. هنا بروفيل الكاميرا، هنا اونغيجيستري. من بعد غنشوفو الكاميرا. هنا غنخليكم دابا هاد بارامتر افونسي. ندخل هاد ايماج نورمال نيفو 3، بارامتر ويفي سورون طق، ريزو ويفي، اكتيفي ديال الريزو ويفي، اكتيفي لي نوتيفيكاسيون. هنا مود دو ديتيكسيون باغ، تقدر تبرونشي مع ديتيكسيون دو موفمون. هنا سونسيبيليتي دو ديتيكسيون. هنا الفورماطاج دو لا كارت سي دي، يعني فيها كارت ميموار، ريزون دو لا كارت ميموار سي دي، بروفيل دو بارامتر كاميرا، ديتاي دو كاميرا انغيجيستري. هنا المعلومات بارامتر افونسي مع الويفي هاو. بعد غنشوفو الكاميرا ديالها. من بعد هنا صالون فيديو اون ديريكت، يعني هنا كلاك على هادي خرج ليه الصالون اللي فيه الكاميرا وشاد الصالون. مثلا عندك اتات هنايا، يقدر يبان لك حتى في التليفون. هذا راه في التليفون، هذا في التليفون، يعني هو يعني في البيسي في التليفون، ما في التليفون. كونيكسيون ديريكت عند الصالون فيديو اون ديريكت. مثلا هو كليك على هنا خرج ليه مثلا كونيكسيون صالون اون ديريكت. اذا كان مثلا شي واحد مثلا غيبان ليه حتى في التليفون. هنا كيعطيك خيارات على الكاميرا، كلشي كاين هنا. الارشيف الحاجة قديمة، هاي صالون فيديو اون ديريكت، خرج لي هاد الصورة خرجت لي. من بعد صالون فيديو اون ديريكت، كونيكسيون ديريكت. اش خرج اشنو البوزيسيون؟ بوان دو في، بوزيسيون 1، بوزيسيون 2، بوزيسيون 3. هنا كيعطينك هنا اونغيجيستري لو بوان دو في اكتيال. هنا غتشوف البلاصة اللي اونجيسترا، تشوف يعني كيعطيك جميع الاتجاهات، بوزيسيون اللي فيها الكاميرا. مثلا هنا voici بوزيسيون 1 في القمت ديال الصالون، بوزيسيون 2، بوزيسيون 3. voici les 3 positions de la caméra. enregistrer le point de vue actuel. هنا صالون فيديو اللي شفناه. هنا غتعطي البوزيسيون الاولى، الثانيه، الثالثه في التليفون. متفقين؟ هنا بغيتي دير انيلي، هنا انغيستري لو بوان دو في اكتيال. بغيتي تشوف كلشي، شوف هادي بوزيسيون 1 2 3 1 2 3 بوزيسيون. من بعد اش خرج لي عاوتاني ارشيف، ورك على الارشيف، داكشي القديم، لي فيديو لي زونسيان فيديو، فهمتي؟ بغا يمحيهم. مثلا هاد التاريخ ديال ماردي 16 فبراير 2016، لاندي 2016، طق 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 الساعة والشهر وسميتها. هنا كتبين لك سيبريمي توت لي لا ليست، يعني كاين هادوك لي جارشيف. هنا راه في التليفون متنساوش الكاميرا، لو كاميرا داك كونيكتا مع التليفون. هنا غي سيبريمي توت لا ليست، غي سيبريمي هنا، غي سيبريمي هادي، غي سيبريمي هادي، غي سيبريمي هادي، غي سيبريمي هادي. يعني وراك على سيبريمي توت لارشيف، ارشيف فيديو، لي زونسيان فيديو. الارشيف شي حاجة قديمة، كاين فيديو قديم. صافي. هنايا اش غيبقى ليه؟ ارشيف فيديو صالون ليكتير ديمونش 14 فيفري 2016 15، يعني مع 3 الربعة قل 3 دقائق، قل 3 دقائق 7 ثواني. يعني هنا ها هو ورك عليها سميتها كونيكسيون فيا رولي. هنا غيورك على سيبريمي، هنا عاطينك سيبريمي، عطانيك اوكي متزد. لا هو وراك على سيبريمي، وراك على الحمراء، يعني ابجي الصالون هذا ديال نهار الحد. ليك كتير هو وراك على ليك كتير هنايا، هذا ليك كتير. شوف شكون اللي كان هنايا نهار الحد، هاهي ليك كتير.
وهنا مورك على ليكتير. اذا بغى يمحي عاوتاني غيوريك على سيبريمي. هنا ليكتير اوكي، هنا سيبريمي اوكي. من بعد غنشوفو لكم هذا كاع. لاحظوا بالليل هنا بالنهار. هنا فيها حيت فيها الكاميرا افيك انفراروج، ها هو كاتب دخل شي واحد هنا ودار ليه انغيجيستري، يعني فيلمه غيوريك على اوكي. هنا بالنهار. دونك هذا هو فاش كنديرو الكاميرا هذه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا غيوريك على سيبريمي. هنا حيت هنا عاطينك سيبريمي عطانيك اوكي. وتزد لا هو وراك على سيبريمي، وراك على الحمراء، يعني ابجي للصالون هذا ديال نهار الحد. ليكتير هو وراك على ليكتير. هنا هذا ليكتير. شوف شكون اللي كان هنايا نهار الحد. هاهي ليكتير. وهنا مورك على ليكتير. اذا بغى يمحي عاوتاني غيوريك على سيبريمي. هنا ليكتير اوكي، هنا سيبريمي اوكي. من بعد غنشوفو لكم هذا كاع. لاحظوا بالليل هنا بالنهار. هنا فيها حيت فيها الكاميرا افيك انفراروج، ها هو كاتب دخل شي واحد هنا ودار ليه انغيجيستري، يعني فيلمه غيوريك على اوكي. هنا بالنهار. دونك هذا هو فاش كنديرو الكاميرا هذه.